الأخبار اللي تفرح. ولاد الإخس ماسكين في شعور بعض. ايه ده؟ في ايه يا جماعة؟ استهدوا بالله كده وصلوا على النبي، دي اكيد عين وصابتكم. اللهم بارك اللهم زود. بعد ما كانوا بيدبوا فينا وبيدبوا في اخواتنا في القطاع، بقوا عمالين يدبوا في بعض وخلاص الكيان بينهار. ولاد الإخس مقسومين نصين، نص طائفي متطرف ديني عقائدي عايزين يكملوا في مسار الخراب والتهجير. جدع يا ولد. أما عن النص التاني ملهوش دعوة خالص بالمخططات الدينية، هو عايز يمشي سياسة مامته الأمريكية. سمع من بعيد بالطبل والزغريت واحد بيقول لي: وإيه دليلك يا بتشي آية؟ أيوة، تعالى لي في الإثباتات وأنا أثبت لك. شوف يا سيدي اللي حصل، النتن وهو في الاجتماع بدأوا يسألوه: هتعمل إيه الفترة اللي جاية؟ وهل هتوقف الاشتباك؟ وقبل ما يرد يجيله مكالمة تليفون من واحد اسمه ساموترتر تقريبا، بس ده من أحد الطائفي المتطرفين. مكالمة تخلي النتن فجأة ينهي الاجتماع من غير ما حتى يرمي السلام على اللي قاعدين، وكل ده يحصل قدام كاميرات العالم أجمعين، والكل يشهد إن نهاية الكيان على إيد النتن والطائفين المتطرفين. ومن عمايلهم الحلوة دي يخلي الشعب كله في الشارع قاعدين ومتغاظين من تصريحات اللي في الحكم ماسكين. الموضوع يخلص على كده؟ لا، يجيله تليفون مكالمة مهمة من مامتهم السكرة أم تمويل منورة، نقدر نسميها مكالمة تهزيء. قالت له: انت لو هتفضل ماشي مع الطائفين المتطرفين دولت هشيلك وهقعد مكانك بيني جنتس. قال له الكلمتين دول وبس؟ لا، ده قفل السكة في وشه حضرتك. طب النتن يسكت على كده؟ برضه لا، يطلع تصريح يضرب فيه مامته اللي كانت واقفة جنبه ويقول هزيمتنا سببها تباطؤ مامتنا في تلبية النداء وبتتأخر قوي في تقديم المعونات والمساعدات. يا خبرك أبيض، بتلبس مامتك في الحيط. أما صحيح جبان. وسبحانك يا رب، على النتن المصائب لم تأتي فرادا. محاكمة النتن المهزوم بقت أمر محتوم. قضاء ولاد الإخس يقولوا للنتن: يلا يا حبيبي عندك محاكمة. النتن يتحجج ويقول لهم: استنوا شوية، أديكوا شايفين أنا في أرض المعركة وعندي جولة. قالت له: حبيبي انت كل شوية تثبتنا بالجولات. طب ايه رأيك بقى هتتحاكم وانت في أرض المعركة؟ وده آخر كلام. القضاء يقول له: ما هو اللي بتعمله ده من الخريطة هيتمسح اسم الكيان. ومن هنا نناشد النتع أو النتن أو أي هباب: اوعى تسيب الحكم، مش هنلاقي زيك خالص خاين وجبان يساعدنا نفور الكيان. وقبل ما امشي، كلنا شايفين فيديوهات ولاد الإخس المهزومين ولا عارفين يحطوا سهم واحد على هدف. آخرهم خالص ينشنوا على باب شباك، يجروا ورا سراب، قال يعني مستهدفين. وبعد طول انتظار يجيبولك فيديو لأحد اللي بيقاوم جروحه وكان من المستشهدين، وآخر حاجة يعملها قبل ما يفارق الحياة يكون من الساجدين. وبالنسبة للكيان هو ده الإنجاز الأكبر الأعظم، ولكن في حقيقة الأمر الفيديو ده هيخليهم العمر كله ندمانين. فوالله كلنا نساء ورجال نتمنى نفارق الحياة زيه واحنا ساجدين. رحمة الله على كل شهيد، وكل العرب متوحدين وإيد على إيد.